انتم تخيلوا خروف مشوي كامل ببوفيه مال الافطار. ما ظلت بس دقائق قليله على الافطار. هسه تعالوا هاي خلينا نروح نشوف البوفيه مالتهم. البوفيه متغير كل اسبوع، كل اسبوع عندنا جمل، عندنا غزال مرتين بينزل بالاسبوع كمان. خير رمضان كريم على الجميع. عندنا بوفيه متنوع بمطعم عيون بغداد، عندنا عرايس دجاج، beef stroganoff بالفطر، كباب لحم، لحم عراقي، كبه سراي، تمن احمر ساده، طلي على التمن مع الخلطه، نوعين مرق، بوتيتا، باميه، فاصوليا، اي نوع مرق، تمن روبيان، شيخ المحشي، لازانيا خضار، بوتيتا جاب، بالاضافة للمقبلات والحلويات والعصائر. جلسات المطعم تكون على نهر دجله، واكيد اللمسات البغداديه موجودة، وتكون اطلالة المطعم على نهر دجله. كلش تعجبني نوعية المطاعم اللي تقدم الخبز الحار بالبوفيه مال الافطار. البوفيه مالتهم كلش منوع وحلو، واكيد الخبز الحار موجود. انا اول شيء راح ابلش بالحمص. واكيد هذا المطعم واحدة من المطاعم اللي تنزلون يمه اي شيء وراح يكون كلش طيب. البوفيه مال المطعم يكون متنوع، كل الايام يقدمون الخروف المشوي، بالاضافة الى يوم الخميس والجمعة يقدمون الجمل، بالاضافة الى الغزال. وبعدها نتوجه للجلسه العربية. هاي كلها تنزل ضيافة بعد الاكل من المطعم. صراحة وحده من افضل المطاعم اللي طبيت لها، وانصحكم تجون هنا، لان من راح تجون هنا راح تكررون دائما. يوم انا كنت بالكراده بشارع السده يم مطعم مجمع عيون بغداد.